ولك 5 سنين صار لك ما بوستيش، مالك اليوم صار لك 3 ايام دابك فيه بوس. ما في خرا قلنا، ما في كورونا قلنا. وبقلب البيت الوضع اوقات ما بينطق، فالرجال بعد ما كان يقضي أكثر من 10 ساعات خارج المنزل انقلبت الأدوار. راسه رح يبج Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark. لدرجة حابب يختفي تحت تاسع أرض. منن لقيوا الحل. مال هالقعدة بالدار مع عصير، عقاب، نتفليكس ومية هدوء. صحيح الطقس برا مش مساعد، في شتاء ساقعة، بس والله الوضع منيح. منن سدد بوجهن، منن صاروا يهلوسوا. والبعض اخترع بالبيت وسيلة للتسلية. 21، 22، 23، 24. المرجو من السادة المسافرين على متن الرحلة رقم 326 التوجه. ستافو يلا جيبوا hand gel، جيبوا الكول، جيبوا سبيرتو، جيبوا ديتول. كورونا غدارة أنا منهارة، عم تلعب فينا مثل الفارة. no no ماني بالسارة، لا لا أعرف بنهارة كيف كيف تيجي بتعديني، بس صورتك اوعى تفرجيني. sorry ماما مي إجا ما بعرف. كورونا. أما المرأة اللبنانية الأنيقة شو شغلتها وعملتها كل نهار؟